بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نشوفوا اليوم كور تاع الشيمي، أول درس في الشيمي الكيمياء، سنة أولى طب بليدة، برومو 2022. هذا سيبور تاع لي كور كامل دو شيمي ديستيني، موجهة لتلاميذ السنة الأولى ولا لطلبة السنة الأولى طب وطب الأسنان. شابيتر 1 هي لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك. كلاسيفيكاسيون شغل تقسيم ولا بيريوديك هي من بيريود، مرحلة ولا والله ماني عارف الترجمة تاعها بالعربية. بيريود هي مرحلة، كيما نقولو بيريود وتفوت مرحلة. بصح كلاسيفيكاسيون بيريوديك هذه عفسة تاع شيمي. بون باه نتفاهمو الشيمي هذه راني ناسيها شوية، بصح نحاولو نديشيفرو غير الكلمات ونعطيكم صوالح ليسونسيال إذا قدرت. لا ستركتير دو لاتوم. لاطوم شاهي؟ الخلية، الذرة. وي. خلية لاسيلي. ايه. لا ماتيير، المادة من متكونة؟ متكونة من موليكيل. المادة زعما أي حاجة ولا تصيبها متكونة من هذو العناصر. لا موليكيل جزيء. أطوم ذرة، والذرة من متكونة؟ بروتونات نيوترونات. هكذا انت نورمالمون تكون الكيمياء حاصلة أكثر من هنا اللي قريتها في الترمينال. والذرة مكونة من نيوترونات وبروتونات، وربما يدور عليها الإلكترون كما هنايا. هاهو الإلكترون راهو يدور عليها، هذا اللي راهو هاهو المسار تاعو. إلكترون الديامتر تاعو لهنا 10 قوة ناقص 18 متر. نوايو الذرة، نوايو النواة متكونة من بروتونات نيوترونات. هذه هي بريزونطاسيون دو نوايو، الشكل تاع النواة. زاد هو لو نومبر تاع لي بروتون، هي لا ماس اتوميك، الكتلة الذرية. شتا هو الاخر تاعها؟ وراي هذا هو الشكل تاع واش بريزونطاسيون تاع لاطوم. هاكا دايره، هاك اكس الفوق وزاد لتحت، كيما الجدول هذاك كيف يسموه؟ جدول العناصر، الجدول الدوري. الجدول الدوري للعناصر. تصيب هكذا اكس، هذا السيمبول عند الشعار تاعها، لافورم تاعها. شتا هو لو نومبر دو نيكليون، عدد تاع النيكليونات، ولا هو نفسه لو نومبر دو ماس. دوكا كي تولوا تكملوا في ليكور يولوا يعطيكم امثله كيما هاك، وتكون تحفظ، تعطيكم باه تحفظ بعض العناصر كيما الصوديوم والالومنيوم، فهمت؟ الكالسيوم، النحاس، الحديد، كاع خاصه العناصر اللي تشكل جسم الانسان. الانسان فيه هذو العناصر كاع اللي كنا نذكروهم، بوتاسيوم، الصوديوم، خاصه الكالسيوم، فهمت؟ لو نومبر دو نيكليون هو النومبر دو، والزاد هو النيميرو اتوميك، النيميرو العدد الذري، الكتله الذريه والعدد الذري. ماشي كيف كل واحد عنده واش عنده الاسم تاعو. هذا الشعار تاعها لازم تعرفوه. هذا تاع لاطوم تاع الذره. الذره من متكونه من، شوف هذا ملخص شباب، هذه اطوم ذره من متكونه من النواة والإلكترون والإلكترونات، واحد ولا أكثر. والنواة في حد ذاتها متكونة من البروتون والنيوترون. بروتونات والنيوترونات، هكا يسموه بالعربية ياك؟ هذا هو صح. البروتونات والنيوترونات هما نومبر دو ماس، ولا نومبر دو نيكليون. نومبر دو نيكليون ولا نومبر دو ماس. شنو يساوي زاد زائد ان. يساوي زاد زائد ان. شهي لو نومبر دو نيوترون، والزاد شهي لو نومبر دو بروتون، لا ماس اتوميك. فهمتها؟ كلشي واضح الآن. هذا الشيء ما راه يتوضح كلشي. دوك يعطينا كاش مثال ولا نزيدو نفهمو به. ليفوليسيون، تطور هيستوريك تاريخي دي موديل اتوميك. هذا الدرس قلت لكم ما يطيحش،
بصح تكون تعرف على الأقل مدخل إلى الكيمياء باه يجوك الدروس الآخرين ساهلين. هذه الهيستوريك ولا التاريخ تاعهم مش راح نشوفوهم، بصح أهم المحطات راهو ذكرهم من لهنا في قبل 400 سنة قبل الميلاد، نيسونس دو لا تيوري اتوميك، الفرضية الذرية. ومن بعد هنايا جا ارسطو abandon de l'atome théorie des 4 éléments 4 عناصر. ومن بعد جا لوفوازيي، ومن بعد جا دالتون، ومن بعد فاراداي، ومن بعد بور، ومن بعد تومسون، ومن بعد شرودينغر هذا نورمالمون يهضروا عليه بزاف. ومن بعد جا هذا طانوج في 97. المهم هذه ماهيش حاجة تاع اللي تفهمها. زيد كاين ايفوليسيون، مازلنا في الايفوليسيون هيستوريك تاع دو موديل اتوميك. هنايا شكل دو موديل اتوميك نفس العنوان. الكترون، هنا تومسون هو اللي ممكن يكتشف الالكترون. هنا بور l'énergie des électrons est quantifiée et représentée par des orbites circulaires stables appelées niveau d'énergie. النيفو دينيرجي هذا تنقراوهم ويطيحوا لكم من بعد، بصح ماشي دوكا. شكون البور هذا؟ قال لك لينيرجي دي زيليكترون، لينيرجي هي طاقة الالكترونات، اي كونتيفي نحسبوها ولا نحصوها ونمثلوها ريبريزونتي بار دي زوربيت، بواش دوائر لي زوربيت هاكا، دائرة لهنا دائرة لهنا، شغل دايرين هاك كيما الكرة، ريبريزونتي بار دي زوربيت سيركيلير ستابل ابولي نيفو دينيرجي. دونك كاين نيفو دينيرجي لهنايا الدائرة هذه، وكاين اللي هنايا فوقو وكاين اللي فوقو، وكل ما تفقد ذرة إلكترون تفقد معها نيفو دينيرجي يهبط لتحت ولا. المهم هكذا في البرانسيب، صح مازال باه نحكوا ليه، كي نحكوا ليه نشرحو سوا. هذه نوايو الذرة، ها هو الالكترون، شوف كيف يدور، ها هو النيفو، ها هما لي نيفو دينيرجي اللي كان يحكي عليهم. لي زيليكترون غرافيت autour du noyau comme les planètes autour du soleil. هذه النظرية تاع من هذا راذرفورد، نظرية راذرفورد، وقيلا قريناها في الترمينال. لا هذه النظرية واش قال لك؟ قال لك الالكترونات غرافيت جايه من لا غرافيتي. لا غرافيتي هي الجاذبية، شغل دايرين بالنوايو، دايرين بالذرة كيما الشمس، كوم لي بلانات، كيما الكواكب كيدوروا بواش بالشمس. هذه النظرية تاعو، هذه النظرية في الحق الصحيحة. هي كيف داروا اكتشفوها؟ كاين واحد العالم شغل ولا يقايس واحد البياسات تاع الذهب، ومن بعد ولاو يديفيو، شغل قال لك بلي عندها طاقة، وهذو الالكترونات ما يقدروش، لازم يدوروا، يكون عندهم انرجي اللي تخليهم يدوروا كرويا هاك، ما يدخلوش لداخل وما يدخلوش ما يخرجوش برا الا اذا كانت طاقة خارجية اثرت عليهم، ولا هي فقدت طاقة ولا اكتسبت طاقة. الا فقدت طاقة تفقد الكترون ولا يهبط لتحت، واذا اكتسبت طاقة العكس. ومن بعد نزيد نشوفوهم دو توت فاصون. وشرودينغر هذا واش قال لك؟ قال لك سو موديل، هذا النوع دون une représentation، يعطينا représentation de la région de l'espace autour du noyau où أين l'électron a la plus grande probabilité de se trouver. شا قال لك هذا الموديل دو شرودينغر هذا؟ قال لك ها هي النوايو، ce modèle donne la représentation de la région de l'espace. représentation راك فاهم؟ ريبريزونطاسيون كشغل الشكل تقدر تقول الشكل ولا المنحنى ولا لو شيما ولا هذا تاع كيما هذا اللي تشوف فيه دو لا ريجيون دو ليسباس اوتور دو نوايو، لي دايرين بالذرة، اوتور دو نوايو لي دايرين بالنواة، و أين الإلكترون
عنده لا بلي غروند، عنده القابلية باش تلقاه لهنايا، عنده أكبر قابلية باش تلقاه لهنا. نورمالمون هاكا تعني ou l'électron a la plus grande probabilité de se trouver. المهم إذا قاع إلا ما فهمناهاش دركا نعاودو من بعد إن شاء الله في الدروس القادمة تفهمهم بيان. كاينة هذه ثاني كينا نسينا مشرحناهاش، أطوم دو تومسون. هذا العالم ثان الذرة تاعو قالك شتا هي كيفاه دايرة، قالك لي الإلكترونات سونت إيميرجي تنتشر dans un matériau de charge positive، في منطقة فيها شحن موجبة كيما العنب في داخل كعكة، كيما راكم تشوفوها لهنا، شغل بيتزا ومحطين فيها الزيتون ولا كحل ولا عسى كيما ولا عنب في كعكة ولا. المهم هذو فرضيات اللي مهمة قاع من بعد تشوفوها في ليكور الجايين. دوك انا نقول لي موديل اتوميك، لو موديل دو جوزيف تومسون. ها هو ديجا وقيلا كل واحد انا نشرحو له تاعو. اون ديكوفرون اكتشف الالكترون هذا، اكتشفنا الالكترون في 1897. il présente l'atome comme étant des électrons de charge négative plongés dans une soupe de charge positive pour équilibrer la charge de l'atome qui est neutre. شمنت هذه؟ قال لك هذا النظرية تاع تومسون هذا قال لك مثل البريزونت مثل ولا يمثل الذرة كيما الإلكترونات اللي عندهم شحن سالبة محطوطين في هذه انسوب شغل الاخرى تاع حريره حساء حساء اللي يكون عنده شحن وشنو موجبه باش واش يدير بور ايكيليبري لا شارج دو لاتوم. راك تعرف باللي الذره لا شارج تاعها شحال لاطوم الذره لا شارج تاعها صفر معدومه. ايوا قال لك هذاك شغل كيما انت دير باش الشوربه تكون سويسوه تضربها هكاك قد ما يسخن ما يبرد لازم ترجعها للزيرو شغل ديرها في الماء البارد. هذا شغل كيما الكترون هو هكا فهمها، جا دخل على الذره اللي كانت الشحن تاعها موجبه باه يرجعها نوتر. فهمت؟ باه يرجعها متوازنه ولا منعدمه الشحنه. سو موديل سوغا نون فاليد اون، هذا الموديل هذا ما ولاش نون فاليد، تسمى ما ولاش يعتبروه صحيح وشغل انتهت صلاحيته في 1911 par l'expérience d'un de ses anciens étudiants راشفورد. هذا الموديل ما ولاش يعتمد عليه ولا منعدم الصلاحية ولا غير صحيح في 1911 كي دار واحد من التلاميذ تاعو راذرفورد دار واحد التجربة يسمى أبطال نظرية معلمه. فهمت؟ هذه هي سمعت هذه الجملة. شتا قالنا هذا راذرفورد يسمى من 1911. دوك نولو نخدمو بالموديل تاع راذرفورد إلى حين يجيك شي واحد ربما en utilisant le rapport E sur M de la charge E à la masse M، اسمها E la charge ou M la masse de l'électron تاع الإلكترون، هذه اسمها متعلقة بالإلكترون. expérience de هذا جي تومسون. ainsi أيضا que la charge E de l'électron expérience de Millikan la masse absolue de l'électron peut être trouvée. قال لك القيمة المطلقة تاع الشحنة لا ماس الكتلة المطلقة تاع الإلكترون نقدروا نحسبوها. منين نقدروا نحسبوها؟ دا الأو من الاكسبيريونس تاع تومسون وجمع مع الاكسبيريونس تاع ميليكان هذا، ومن بعد قال لك بلي نقدروا نحسبوا الكتلة المطلقة تاع الإلكترون هذا. فهمت؟ هذه معناتها هذه الجملة. ها هي وين او سير ام يساوي موان 1,76 فوا 10 بويسونس 8 كولومب.
هذه سولون تومسون. او سولون ميليكان يساوي ناقص 1.6 في 10 قوة ناقص 19 كون. هذه نورمالمون من بعد تعاودوها حتى تولي تحفظها. هذه الكتلة تاع الإلكترون الشحنة سما الأو. لازم هنا تعرف هذو الوحدات باللي الشحنة هاو قاسها لهنا بالكولوم. فهمت؟ لي بارتيكيل جزيئات عندنا بروتون لا ماس تاعو هاهي، لا شارج تاعو هاهي. النيوترون ما عندوش ان شارج، والالكترون كي العكس تاع البروتون باه تعطينا زيرو. كون تشوف العكس تاعو، بصح لا ماس تاعو ماشي كيف صغيرة بزاف تاع الالكترون. شوف شحال صغيرة، تقريبا رايحة للصفر. فهمت؟ سما البروتونات هي اللي موجبة، سما الذرة راهي متكونة. قلنا كون نعاودو نولو لهنا لهذا الشيما، الذرة متكونة من نوايو متكونة من لي بروتون اللي هي موجبة، والنيوترون اللي هي صفر. اصلا النيوترون جاية من نوتر هي صفر، هي منعدمة. نيوترون هذيك سموها نيوترون نوتر. فهمتها؟ و الكترون دوك تقولي انت لاطوم علاه الاخر الشحنة تاعها صفر. نقول لك باسكو فيها الكترونات ثان، دونك هادو زوج صح الشحنة تاعهم موجبة، بصح بالالكترونات تولي الشحنة صفر. والشحنة تاع الالكترون هي عكس الشحنة تاع البروتون. يعطيك صح. دوك مازلنا دوك نروح للموديل تاع رادرفورد في 1911. ديجا مازلنا فيه، قلنا لهنا ابطال النظريه تاعو، وهنا دوك نشوفوه تاع رادرفورد. هذه اللي داروا التجربه تاعو اللي دارها. دون ليكسبيريونس دو رادرفورد ان فين كوش دوغ، فين رقيقه، كوش طبقه رقيقه من الذهب. في بومباردي معناتها بومبارديناها ضربناها التجربه اللي كنت نحكي لك عليها غير درك. ضربناها بار ان فيسو دي بارتيكيل الفا. ضربها بواحد لي بارتيكيل، بواحد الجزيئات الفا عندهم شارج بوزيتيف. il observa لاحظ que ces particules sont faiblement déviées. شوف اش استلاحظ، لاحظ باللي هذو لي بارتيكيل بداو يديفيو، كي يقول لهنا يديفيو. فهمت؟ يضرب جاب مرسو تاع ذهب خلاه هنايا وبدا يتيري فيه، شافهم شاف كو سي بارتيكيل فابلومون ديفيي، معناتها ديفيو شويه. alors qu'elle devrait ne pas traverser les particules si l'atome était représenté par le modèle de Thomson. إذا شفنا بلو موديل دو تومسون تاع الشيخ تاعو، نورمالمون ما تتحولش الاخر هذو اللي كان يتيري فيهم، نورمالمون ما يتحولوش من بلاصتهم، نورمالمون يخترقوها ويفوتوا. الا كانت الشحنه تاعهم منعدمه كيما قالنا مسيو تومسون. بصح هو شاف باللي ديفيات، نورمالمون قال لك على حسب النظريه تاع تومسون باللي ما ديفييش. إلي ماجينا الوغ لو موديل، من بعد دار في بالو هذا الموديل بلانيتير بوغ اكسبليكي لا تيوري اناتوميك. ومن بعد بهذه التجربه راح يشرح الفرضيه لا تيوري اتوميك. لاتوم الذره يكونستيتي دان نوايو بوزيتيف متشكله من نواه موجبه autour duquel tournent des électrons négatifs، يدوروا حولها إلكترونات سالبة. entre le noyau très petit par rapport à l'atome، النوايو النواة قالك صغيرة جدا par rapport à l'atome، environ نشوف شحال صغيرة عليها 100,000 مرة. et ces électrons un très grand vide existe. قالك لهنا يسمى النواة صغيرة جدا، وبينها وبين الالكترون والذره كبيره ياسر، الذره هكا دايره. هنايا الالكترون يسمى راه يقول لك النواه بعيده، الالكترونات راهم بعد عليها قد هذا الحجم، قد حجم تاع الذره، باسكو هذه كامل الذره والنواه هنا الالكترونات يدوروا عليها هما اللي بعد عليها.
هذه هي لا بعد تيوري. عليها ولا يعمروا بلاصه، يعمروا الفيد. لا لا ماشي يعمروا الفيد، قال لك environ et 6 électrons un très grand vide ايه من لهنا كاين فيد كبير، هما باسكو بعاد، فهمتني؟ ماشي النواة اللي معمرات وكاين فيد، بصح هذه كاع الكترون هنا يدور، واحد راهو هنا واحد راهو هنا، شغل الدائريه فاهم طوالي. بصح هذه كاع ذره وهذه النواة صغيره. يعني تومسون قال لك ما يتحركوش لي زيليكترون، وهذا قال لك يتحركوا يدوروا. هو سولون تومسون قال لك comme étant des électrons de charge négative plongés dans une soupe de charge positive pour équilibrer la charge de l'atome qui est notre ce modèle. هو شغل قال لك على حسب النظرية تاع هذا spherical cloud of positive charge electron، على حسب النظرية تاع تومسون هذا قال لك نورمالمون كي نضرب هذا لي بارتيكيل نورمالمون ما يديفيوش، باسكو مادامها راهي ناتر نورمالمون ما ديفييش. ومن بعد شوف هو كي ضرب لهنايا ضرب شوف دي بارتيكيل بوزيتيف، درك البوزيتيف مع البوزيتيف هما لي يتنافروا بومباردي بار ديفيسيل دو بارتيكيل الفا شارج بوزيتيف. هاهي كي لحقت للذرة باه تنافرت. خلاص فهمت. موديل دو بور، شوفوا موديل واحد اخر تاع انسان واحد اخر يقولوا له هذا موديل ولا تقدر تسميها نظريه نوع ولا نظريه ولا موديل دو بور. ce modèle fut développé par Bohr، طورناه بنظريه بور à partir des propriétés mises en évidence par Planck et Rutherford. خصائص ميزون ايفيدونس معناتها أظهرت، تقدر تقول أظهرت من طرف بلانك et Rutherford dans les deux autres modèles اللي قبل. l'atome est une sphère شاية كرة dur معناتها يابسة صلبة indécomposable لا تتفكك ولا عفسة كيما هاك دور صلبة. alors qu'on sait déjà رانا عارفين que des électrons بلي الإلكترونات peuvent être arrachés à un atome، بلي نقدروا نحو ولا يطيروا ولا نحو arraché معناتها نأخذ بقوة، نأخذ arraché نحي نأخذ إلكترونات. قالك حنا عارفين بلي نقدروا نحو إلكترونات منها. peut-être arraché à un atome. Bohr propose alors que l'atome est composé d'un noyau chargé positivement et d'électrons tournant autour. Les rayons des orbites des électrons ne peuvent prendre que des valeurs bien précises. لهنا واش معناتها؟ قال لك هذه الذرة كامل، هاي النوايو الداخل، هاهم لي بروتون، هاهم لي نيوترون، وهاهم لي زيليكترون دايرين بها. قال لك بور لهنايا tournant autour les rayons des orbites des électrons ne pouvant prendre que des valeurs bien précises. يسمى هذو لي ريون القطر من لهنايا قال لك عنده فالور، عنده قيمة محددة، مش بصفة عشوائية وخلاص، فهمت؟ قال لك باه تكون النواة ستابل، باه تكون الذرة ستابل، لازم يكونوا هذو الالكترونات اللي يدوروا تكون عندهم ليسباس هذا من لهنا القطر تاعهم لو ديامتر يكون عنده وشنو قيمة محددة ومعينة. Cette théorie a permis d'expliquer هذه الفرضية سمحت لنا بشرح certains phénomènes spectroscopiques fondamentaux comme l'absorption ou l'émission de longueur d'onde. هذه النظرية سمحت لنا بشرح certains phénomènes ظواهر سبكترو جاية من سبكتر هو الشعاع، شعاع سكوبيك جاية من الحاجة شغل سكوب، حاجة شغل كيما كاميرا ولا عفسة. المهم
أشعة، نظرية الأشعة ولا فوندامونتو أساسية، سمحت لنا بدراسة الظواهر هذه سبكتروسكوبيك أساسية، كوم كيما مثلا نعطي لك مثال لابسوربسيون، هي واسمو لابسوربسيون انتستينال كيما نقولوا امتصاص هذاك صح. لابسوربسيون و ليميسيون، ايميسيون معناتها دفع ولا قذف، ولا تقدر تقول قذف، نقولوا ايميسيون دي بوزيطون ولا دي زيليكترون معناتها نتيريهم دو لونغور دوند، لونغور دوند لوند هي الموجة، لوند الموجة، دو ليميير الضوء، و دو ريون اكس، ولا لي ريون اكس اللي نخدمو بهم وين في الاشعه اكس اللي كنا نشوفو في لا راديوغرافي ستوندار ولا في السكانر، هما اللي يخدمو، هما اللي داو هاد النظريات منا. هذه نظريه بور ديكومبوز لاتوم، تقسم الذره اون دو بارتي، نواة اي ان نياج الكترونيك، نياج كشغل سحابه الكترونيه، فهمت؟ Il est plus précis que le modèle des sphères dures، إنه précis محدد كهذا الموديل تاع الذرة، الموديل تاع السفير تاع كرة دور، قلت لك هاهي وينها دور هاهي صلبة، pour lequel la surface de la sphère correspond à l'orbite des électrons extérieurs. Il est plus précis que le modèle des sphères dures pour lequel la surface de la sphère correspond à l'orbite des électrons extérieurs. قال لك بلي هذا لا سيرفاس اكستيريور، لا سيرفاس المساحة تاع هذه الكرة، المساحة تاع هذه الكرة تاع السفير هذا شتا هو يتمثل كوريسبون، يتمثل في لوربيت، المدار ولا المسار ولا الدائرة تاع هذا تاع الالكترون البراني كاع. دونك انت كي تبغي تعرف المساحة تاع الذرة، تقول لي الذرة المساحة تاعها شاه اشعال، دونك نشوفوا الالكترون البراني كامل هو اللي يحدد لنا المساحة تاعها التامة. هذه هي في المفهوم تاعو شنو يقول لك. دونك انت كاين الكترون هنايا وكاين الكترون هنا وكاين الكترون هنا، بصح قول لي المساحة تاع الذرة شحال، ندوها على حساب اعلى الكترون الخارجي كاع، الطبقة الخارجية هو اللي يحدد المساحة تاعها الكبيرة كامل، فهمتني؟ سما ما ندوش على حساب هذو اللي من الداخل، الكرة على حساب اخر الكترون فيها. شوف لحد الان رانا نحكو غير على تيوري مورا تيوري، عالم جا دار فرضيه ومن بعد جا عالم واحد اخر دار فرضيه واحده اخرى. المهم كاع الهضره راهي تدور باللي النواه او دي ذره مكونه من نواه، النواه مكونه من بروتونات ونيوترونات داير بهم الكترون. هنايا كيما هذا راه قال لك المساحه تاعو هي مساحه اخر الكترون يدور في المسار هذيك شغل كيما. ومن بعد هاي تيوري واحده اخرى، هاي فرضيه واحده اخرى، ايبوتيز دو بروغلي هذا في 1924 واش قال لك لا ميكانيك اونديلاتوار repose sur l'hypothèse émise par Louis de Broglie. ها ثاني واحد هذا جبنا لا ميكانيك اونديلاتوار، الميكانيك باينه اونديلاتوار شغل بالعربيه يا ربي، ميكانيك فلويد، ميكانيك اونديلاتوار شغل واقع تاع الذبذبات، جايه من اوند، هذه ليسونسيال جايه من الموجات، وهذه اونديلاتوار الاسم تاعها ذبذبيه ولا ميكانيك اونديلاتوار. كون ترجمها بالعربيه ماش راح تلقاها زعما الكلمه تاعها سبيسيال. قلنا لا ميكانيك اونديلاتوار repose sur l'hypothèse هذه، هذا اللي دارها هذا مسيو. قال لك tout électron en mouvement est associé à une onde électromagnétique dont la longueur d'onde يساوي. قال لك كل إلكترون يتحرك راهي متابعاته موجة تتابعه، يتصوصي ولا مرافق لموجة إلكترومagnétique. إلكترومagnétique معناتها موجة
مغناطيسية ولا كهرومغناطيسية، ماشي أيوا كهرومغناطيسية، موجة كهرومغناطيسية دون التي لا لونغور دوند تاعها كي نبغيو نحسبو طول الموجة، لا لونغور دوند طول الموجة، هذه شفاو عليها هذه القاعدة، دوك تولو تشوفوها بزاف. هذه لامدا، هذه لامدا ولا غاما؟ لامدا. لامدا هي لونغور دوند، تساوي اش سيغ ام فوا في. اش هي سي ان كونستانت دو بلانك، ثابت بلانك. هذا كونستانت ثابت بلانك، يسموه ثابت بلانك، كيما الكالي كنتو تشوفوه في الفيزياء تاع الترمينال، كاين كا ثابت. هذا ثابت اش هو كونستانت دوند، هاو تحفظوه، ماشي تحفظوه، يعطي لكم نورمالمون في ليكزامان، ولا مهم ثابت. ام لا ماس والفي هو الفيتاس، بي تساوي كونتيتي دو موفمون، تساوي ماس فور فيتاس، هذه بي. يسمى لامدا تساوي اش سيغ بي، بي شاية، والبي تساوي ام فوا في، ولا اش تساوي لامدا تساوي اش سيغ ام فوا في. مفهومة؟ ما كان والو، هذه علاقة. سي لا دوياليتي دوند، سي لا دوياليتي لا دوياليتي اوند سيغ كوربوسكيل. دوكا نروحو ليكواسيون دوند او دو شرودينغر. شرودينغر نورمالمون هو التالي كاع لي تشوفوها بزاف. ايكواسيون المعادلة هي ايكواسيون d'onde ou de Schrödinger. La licence de la mécanique ondulatoire de Louis de Broglie en 1924, généralisée par Erwin Schrödinger en 1926, amène à proposer un nouveau modèle dont les aspects relativistes furent décrits par Paul en 1928. Il permet d'expliquer la stabilité de l'atome et la description des termes spectroscopiques. Le fait expérimental que les électrons se comportent comme des ondes, ainsi au lieu de décrire les électrons comme des points de déplacement sur des orbites, nous sommes amenés à considérer la probabilité de trouver un électron dans une région de l'espace. Cette probabilité est donnée par une fonction appelée orbitale atomique. En mécanique quantique, une orbitale atomique est une fonction mathématique qui décrit le comportement ondulatoire d'un électron ou d'une paire d'électrons dans un atome. هذه قاع ضربها في الصفر، قاع ما تحتاجهاش هذه الهضرة. إيكواسيون دوند أو دو شرودينغر هي اللي نحتاجوها. Partant des ondes de Lewis propose une équation d'onde pour décrire une particule et notamment un électron. ها هي وينه، هذه وقيل اسمها إبسا. هذا الشعار هذا وقيل اسمه إبسا. H opérateur hamiltonien fois هذه إبسا مش عارف كيفاش شنو est égal l'énergie totale de l'électron اللي هي la somme des énergies cinétiques et potentielles إبسا ولا وشنو et la fonction d'onde associée à l'électron représentant l'état de ce dernier. شوف هذه القاعدة كيما راهي، الله أعلم تعاودوها، والله أعلم طاحت لنا زعما يكتب لك وحدين غالطين وواحدة في الوسط صحيحة، الله أعلم طاحت لنا، فهمت؟ هذه وقيلة طاحت لنا، شغل بدينا بيها نشوف هذا هو الدرس الأول اللي درناه. ها هو مشارح لك كلش. amplitude de l'onde associée، opérateur laplacien، delta. H هو constante de Planck، M هي la masse، E هي l'énergie طاقة totale du système noyau électron، الطاقة الكلية تاع لو سيستم تاع النظام هذا، ذرة نواة إلكترون. V هي l'énergie potentielle الطاقة
الكامنة وقيل إلكتروستاتيك الكهربائية دو سيستم تاع هذا لو سيستم نوايو نواة إلكترون. هذه هي القاعدة تاع ليكواسيون. دونك تقدر هذا تضربهم كاع في الصفر وتقرا غير ديال ليكواسيون، ومن بعد إلا وليتو تخدمو بها فهمتو بها تفهموها. إذا ما خدمتوش بها احفظ غير ليكواسيون شوف عليها كيف تنكتب. بور ليدروجين وقيل هنا طالك مثال ليدروجين. تعرف ليدروجين اش ليكواسيون دو شرودينغر بو سيكرير. ليكواسيون المعادلة تاع شرودينغر نقدروا نكتبوها هكا او إتيغال او تاع هذاك ليدروجين بليز الفي تاع الإلكترون تاعو إتيغال موا شغل طبق. هنا طالك مثال موش يبان مليح درتها لكم هذه. Et l'énergie cinétique angulaire, l'énergie colombienne au potentiel. V dépend uniquement de la distance entre le noyau et l'électron. On utilise les coordonnées sphériques R minuscule. هذه دو modèle de champ central pour plusieurs électrons. Ainsi, pour décrire une orbitale, nous avons besoin du nombre quantique N, L et M. ما تكسرش راسك معهم بزاف حتى تبانو قراية تاع شيمي باه تولي دوكا ما تكسرش راسك معهم بزاف سورتو كي قالتلكم ما تقراش. هذا est fonction du nombre quantitatif. Ainsi, les orbitales atomiques sont des fonctions qui donnent la probabilité de trouver un ou deux électrons dans un état donné en chaque point de l'espace. Une autre manière de les représenter, plus palpable, شوف عليها الكلمة تاع palpable اللي قلتلك عليها. palpable شغل ملموسة، plus palpable ملموسة ولا أفضل ظاهرة. consiste à ne tracer que la surface dans laquelle la probabilité de trouver un ou deux électrons d'une orbitale à plus de 95%. هذه est mesurable et représente la probabilité de trouver l'électron au point x, y ou temps. C'est la densité électronique. L'ensemble des هذو تساوي orbital هذه caractérisée par les 4 nombres atomiques. مانيش فاهم ما نكذبش عليك قلت لك لا شيمي ما نقدرش نفهمك بزاف صوالح. En fonction de l'état quantique de l'électron, ce nuage هذو الموجات ولا هذو السحابات هذو peuvent prendre différentes formes. يقدروا يدوا أشكال مختلفة qui sont décrites en particulier par les harmoniques sphériques. La forme la plus simple est la symétrie. هي la symétrie sphérique. هي la forme la plus simple. نورمالمون هذه la symétrie sphérique. symétrie معناتها متناظر. Montée en particulier ci-dessous dans le cas de l'état fondamental 1s. La densité de probabilité de présence de l'électron, état fondamental de l'hydrogène dans un plan XY, section droite passant par le centre de l'atome, est indiquée par des niveaux de gris. Elle est maximale au centre. La courbe en superposition sur l'axe or dans la densité de probabilité radiale en fonction de la distance, c'est-à-dire la probabilité d'être en air, toute direction confondue. Elle est maximale pour le premier rayon de bord. 1 orbital S, 2 orbital P, 3 orbital D.